الظلم على الكرد الفيليين ما زال مستمر، لكن الضيوف السابقين ذكروا هذا الأمر، وكل الضيوف اللاحقين راح يذكروه لأنه حقيقة. أما الدولة فلا عين رأت ولا أذن سمعت. كل شيء ما ماخذين، عشنا على نفسنا. اليوم بيومنا كنا عايشين، ما رحنا اصلا اي واحد ولا هاي الشعب مالنا. احنا من راحوا للعراق صار سقوط، ما قالوا هذول هم هسه كلهم على جتوف الكراد الفيليه صعدوا. انا هذا اقوله 100 مرة قايلته، ها ما تحسدوا احنا الكراد الفيليه ايش قد عانينا، عايشين هيجي على شو اسمه الله، خالين عيننا بعين الله. احنا هم راحوا شهداء، احنا شنو ندور شو اسمه؟ ما ندور شيء. انا مو بس اخوي، ابن عمي اثنين هذولاك اصلا جنازاتهم ماكو، ما ندري. هم على قولتك راحوا راجعوا يقولوا وين دافني وين دافني، ايش ما ادري وين دافنيهم، غير تدورون عليهم. هذول اللي حجزوهم وين جنازتهم؟ هذا نريد من عندهم، وين دفنوهم؟ صدام يعني سوى لهم هم نعم شو اسمه بالتيزاب.